بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا جماعه؟ اخباركم ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. هنتكلم النهارده على موضوع مهم وكلكم بتسالوا عليه وكلكم بتخافوا منه. يعني مفيش حد ما بيخافش من اشعه الصبغه. بس لما بتجربيها يعني معظم الناس بتلاقي ان الموضوع ما كانش مستدعي. هي اشعه الصبغه دي مش حاجه مرعبه ولا مقلقه ولا مؤلمه، ولازم اقول لك ان هي مهمه. طيب هنعرف النهارده في الفيديو ده هو احنا فعلا لازم نعمل اشعه صبغه ولا لا، وامتى تتعمل وبتتعمل فين وبتتعمل ازاي، وهل لها اضرار ولا لا. ده السؤال بقى اللي انتوا معظمكم بقى فيه اراء حديثه كده. بسمع كلام ناس ان هي تقول لك ايه، لا انا خايفه اشعه صبغه عشان بيقولوا لي ان هي خطر، عشان بيقولوا ان هي فيها اضرار، ان هي فيها مشاكل. هنعرف كل الحاجات دي في الفيديو، وبرضه هبقى في انتظار استفساراتكم او اسئلتكم في الكومنتس او على البيج او على الانستجرام او في العياده. طيب النهارده بقى اشعه الصبغه. يعني ايه اشعه الصبغه؟ اشعه الصبغه دي هي ماده بتتحقن من المهبل، تخش داخل تجويف الرحم وتطلع من الانابيب تطلع لتجويف البطن. بتدخل في تجويف البطن وبعد كده بتمتص وتدوب وخلاص، ولا كأن حاجه كانت موجوده. يعني مفيش اي مشاكل خالص فيها. المادة دي مش مادة خطر يا جماعة، المادة دي زيها بالظبط بتتحقن في الدم عشان دكاترة بقى المسالك ودكاترة البطنة يعملوا صبغة للكلى والأعضاء بقى الداخلية والجهاز الهضمي والحاجات دي. فهي هيها اللي بتتحقن في الدم. طيب أشعة الصبغة المفروض إن هي تتعمل إمتى؟ يعني تعمليها ليه؟ يعني إيه اللي يخلي الدكتور يطلب من حضرتك أشعة صبغة؟ لما تكوني حضرتك بعد الزواج بسنة أو أكتر، وعملتي كل الفحوصات والمبيض بتاعك بيطلع بويضات كويسة، سواء بالتنشيط أو بغير التنشيط على فكرة، عشان برضو في بعض الناس بتقول التبويض بتاعي بيبقى كويس بالتنشيط بس أو كويس من غير تنشيط، فبالتالي أنا محتاجة أشعة الصبغة فيه. لا، لما يكون التبويض كويس سواء بتنشيط أو بغير تنشيط. طيب التبويض كويس، تحليل الزوج كويس، لازم تحليل السائل المنوي يا جماعه، لازم، دي حاجه مهمه واساسيه. والتجويف الرحم بتاعك كويس، عملت طبعا ال 3 دي او ال 4 دي، وعملت كل الفحوصات، البريود بتاعتك منتظمه، كل حاجه تمام وما حصلش حمل. طيب يبقى اذا ممكن يكون هي المشكله في الطريق بقى اللي بينقل الحيوان المنوي او بينقل البويضه للرحم، او بيوصل الحيوان المنوي بالبويضه بمعنى اصح، وهي الانابيب. تمام. يبقى اذا في الفتره دي او في الوقت ده الدكتور هيطلب من حضرتك اشعه صبغه. طيب اشعه الصبغه بتتعمل فين؟ المفروض ان هي بتتعمل في مركز الاشعه. طب مين اللي بيعملها؟ دكتور الاشعه يا جماعه، مش دكتور النساء. اشعه الصبغه حضرتك بنحقن، دكتور الاشعه بيحقن الصبغه، وبعد كده بيعمل فيلم اكس راي عادي خالص عشان نشوف تجويف الرحم ونشوف الانابيب. تمام. يبقى اذا دكتور الاشعه بيعملها في مركز الاشعه مش في العياده. اللي بيتعمل في العياده ده اسمه محلول ملح، هو الدكتور بيبص عليكي بالسونار، وده مش زي ده. يعني هنتطرق للنقطه دي عشان برضو في ناس يعني تعرضت للموقف ده وبتقول لي ما هو ده هو ده، فطبعا ده مش زي ده، ده حاجه وده حاجه، ده تقنيه وده تقنيه تانية خالص. طيب يفضل تاخدي تخدير اثناء اشعه الصبغه. يفضل ان حضرتك تاخدي تخدير اثناء اشعه الصبغه. الموضوع كله لا يستغرق 5 دقائق. تاخدي تخدير كلي مش تخدير نصفي ولا موضعي، وبعد الصبغه ما بتعمليها بتفوقي وبتبقى الامور مستقره وبتروحي بيتك مفيش اي مشاكل خالص. تمام. طيب اشعه الصبغه بعد ما قلنا هي بتتعمل، مين اللي بتعملها وتعملها ازاي وتتعمل فين ومين اللي بيعملها؟ طب هي مهمه؟ يعني هو فعلا بعد ما عدينا طيب سنه، طب ما نستنى عادي. يعني ايه المشكله ان احنا نستنى بعد ما عدى سنه والتبويض كويس واشعه ما نستنى؟ طيب اشعه الصبغه لها مميزات محدده كده. يعني بحب دايما اقول للناس ان ايه، بتشخص وبتعالج. بمعنى ايه؟ لو في ضيق او انسداد بسيط في الانبوبه، بسيط مش انسداد شديد، لو في ضيق او انسداد بسيط في الانبوبه، اشعه الصبغه بتسلكها بالضغط بتاع الصبغه. طيب برضو بتشخص لنا ان تجويف الرحم اخباره ايه، هل في عيوب خلقيه ولا لا، وهل الانابيب فعلا مسدوده ولا لا، ومسدوده من جوه ولا من بره، في ارتشاح او انتفاخ في الانابيب ولا لا. طيب يعني في حاجات بيبقى لها حلول. يعني لو الانابيب مسدوده من جوه الانبوب من جوه الرحم، هل لها حل؟ لا، بنلجا بقى ساعتها بنشوف الانبوبه الثانيه
ونشوف نلجأ لوسيله اخصاب مساعد بقى اللي هي الحقن المجهري وليس التلقيح الصناعي. برضو شوفوا الفيديو اللي هو بتاع ايه الفرق بين الحقن المجهري والتلقيح الصناعي، وايه امتى استخدم ده وامتى استخدم ده. طيب لو الانابيب الصبغه عدت وطلعت من الانبوبه بس ما انتشرتش في الفيلم، طلع لنا ان الصبغه مش منتشره، ده معناه ان في التصاقات وممكن يكون في اعوجاج او التواء في الانبوبه. طيب برضو ده مش معناه على طول ان احنا نلجأ للمنظار، لا، بندي ادويه ونتابع. في حالات كتير جدا بيكون عندها اعوجاج او التواء في الانبوبه وربنا بيكرمها بدون تدخلات. طيب لو ما حصلش تقدم يعني في الحاله، بنلجأ للمنظار عشان نفك الالتصاقات دي ونساعدها. انما لو الانسداد داخلي يا جماعه، يعني للاسف يعني ان هو ما بيبقالوش حل، يعني لازم هتلجئي للحقن المجهري مش التلقيح الصناعي. تمام. طيب اشعه الصبغه زي ما بنصحكم دايما لازم ويفضل وباكد عليكم تتعمل بتخدير. لما حضرتك بتعمليها بتخدير حتى لو في شويه مغص او الم بيكونوا اقل كتير من اللي هيحصل لو عملتيها بدون تخدير. النقطة التانية إن لو حضرتك عملتيها بدون تخدير وارد إنك، إحنا بشر، هتتحركي، هتحسي بألم، هتتعبي. لما تتحركي لو الفيلم طلع فيه مشكلة ممكن يطلع الأنبوبة مسدودة، تبان لنا إن هي مسدودة وهي مش مسدودة نتيجة الحركة بتاع حضرتك. لو حصل يعني إيه إنك حسيتي بألم فحصل شوية سترين كده أو حزق كده، فطبعا الصبغة مش هتدخل في الأنبوبة وبالتالي يطلع لنا الفيلم إن الأنبوبة مقفولة وهي حقيقة مش مقفولة. فيا ريت حضرتك دايما تاخدي تخدير، اطلبي من الدكتور بتاعك ان هو يقول لك على التخدير وتناقشي مع الدكتور بتاعك في موضوع التخدير ده. انا دايما بفضل ان هي لازم تكون بتخدير وما انصحش اي واحده تعملها بدون تخدير. طيب اشعه الصبغه امنه؟ قلنا ان هي امنه طبعا عشان قلنا بتتحقن في الدم زيها زي الفيلم والصبغه اللي عشان تعمل تشخص الامراض اللي في الكلى والجهاز الهضمي، ودكتور الاشعه هو اللي بيعمل. طيب اخيرا في انتظار استفساراتكم وفي انتظار اسئلتكم، ما تخافيش خالص من موضوع اشعه الصبغه، هي مهمه وبتشخص وبتعالج وناس كتير جدا بتعملها. طبعا في العياده بيكون في تعليمات وملاحظات بقول لحضرتك عليها قبل ما تتوجهي لانك تعملي الصبغه. طبعا التعليمات دي متعلقه بقى عشان تعملي ايه قبل الصبغه. لازم تكوني صايمه طبعا عشان التخدير لانك بتاخدي تخدير كلي. بعد الصبغه الراحه ازاي، العلاقه الزوجيه ازاي، المسكنات اللي ممكن تاخديها لو احتاجتي لمسكنات. ما تقلقيش خالص، وفي انتظار استفساراتكم، وما تنسيش تعملي لايك وشير وسبسكرايب. شكرا جزيلا.